هسه وين القاه هذا الفرخ الميدور؟ وين اخوك؟ والله ما ادري، يومين يرجع بال4. بال4 الصبح؟ ايه. احنا هسه هذا عنده دراجة هو؟ ايه. اقول لك ما شفت ابني؟ لا والله لهسه الساعة بالوحدة وماكو. ايه؟ لا هسه خيرك ربي، يعني بالوحدة ابنك ماكو وانت نايم بالوحدة بالليل، ابنك ماكو وانت نايم عند اهلك، ام داك ام دا قصتك، ولك لف شوالاتك وشيل من بيتك. ابنك شو يسوي للوحدة ماكو؟ شو يسوي؟ ايش عنده بالوحدة؟ من تنام من تنقمت وابنك ما موجود ويتك كارثة وصحت يا ابوي يا ابوي. شلون يا ابويا وانت نايم وابنك ما موجود الساعة بالوحدة بالليل؟ المن نايم الشيب بيك؟ انت من تغسلت كفشتك ومكره تلعبين بوبيك، المن تلعبين لودي وفروخ كان ماكو بالليل؟ المن ولون كاظ لقيتوه يشمشم لو يرقع لو يبكسل وياتي يا راح بني بالسجن وكاظه بيبان المراكز وكل ساعة واحد ياشل دغش. المن نايم ولا كون ما عندك قدره على بيتك، حط لك علاقة وحط هديماتك واطلع يا تفر يا سافل. بالقندره ما اشتري ما ينام وابنه بصفة.